السلام عليكم. البلاد ما كيهزوها غير ولادها، وهما اللي كيزيدوا بها القدام ويرفعوا راسها عاليا. ولأول مرة في تاريخ كأس إفريقيا 4 مدربين أفارقة كيصنعوا الحدث ويبلغوا النصف النهائي، يعني هما المدربين ديال المنتخب الوطني المغربي وليد الركراكي، وإيريك شيل مدرب المنتخب النيجيري، مدرب المنتخب المصري، ومدرب المنتخب السنغالي، كلهم أفارقة. هادشي يعني ما جاش من الصدفة، جا حيت الإطار الوطني والمدرب الإفريقي كيخدم بالغيرة، كيآمن براسو وكيحمل هم البلاد قبل أي عقد أو اسم أجنبي. اليوم الرسالة واضحة، ما بقاش يعني الحاجة لإطار أجنبي. ولاد البلاد إلا تعطات لهم الثقة والظروف كيعطيو النتائج وبالوجه المشرف. المدرب الوطني كيحس بالجمهور، كيعيش النشيد الوطني، وكيتقاتل من أجل الراية والعلم الوطني ديال البلاد. والتاريخ كيسجل، إلى حضرت الروح الوطنية كتصنع المعجزات. وبالتوفيق للجميع.